السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة الكهف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا. له غيب السماوات والأرض. أبصر به وأسمع. ما لهم من دونه من ولي. ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. أحدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا. له غيب السماوات والأرض. أبصر به وأسمع. ما لهم من دونه من ولي. ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. أحدا.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. أحدا.